السلام عليكم ورحمة الله، شلونكم شباب؟ شلون الصحة؟ اليوم جايكم بلعبة جديدة، هي طبعا Battlefield الثانية. اعطيكم الرابط مالتها. طبعا اول شي تفوتون على App Store، تجون هنا، ها الرابط مال، او تكتبون Battlefield. هاي طبعا الرابعة بس مو الأصلية. تطلع هنا اسمها Battlefield، او خل اعطيكم الرابط. تجي على السفاري، هاي الرابط مالتها، دوس اذهب، تقول لك open. هاي Battlefield Combat Black Ops 2، هاي اللعبة. طبعا بالبداية تحميلها يطول، اذا انترنتك سريع رأسا يخلص التحميل. طبعا تدوس عليه تثبيت وتنزل اللعبة. وان شاء الله راح ابديلكم بال Happy Wheels عندي وتختيم هاي اللعبة نكملها، واعطيكم افضل 10 العاب لعام 2016 من حسب منظمة ما اعرف شو اسمها، شفتها طبعا على الفيس ناشريها. واعطيكم الالعاب طبعا انا بنص منزلهن، واعطيكم رابط هذا البرنامج، تنزلون عنده تطبيقات ببلاش. طبعا ايه شو هذا، شكو لعبة تريدها عن طريق هذا البرنامج، واعطيكم الرابط مالته ان شاء الله. شكرا لكم الشباب، مع السلامة.